السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي الحلوين، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. حبيباتي جبت لكم واحد la recette ما شاء الله سهلة مهله، بطاطا تحمري بها وجهك كي يجيك الضيف نتاع غفلة. انايا la vérité درتها وعجبت العائلة نتاعي، وهذه تحمر صح صح الوجه. تبعي معايا la recette حبيباتي، وتبعي معايا الفيديو الاخر حتى الاخير حبيبتي، وسهلة مهله، une recette magnifique حبيبتي الحلوة. Voilà، عندي انايا deux cuisses حبيبتي، حطيتهم في المرميطه تاعي. Voilà، عندي شوية كزبر، قولي واحد المغرف نتاع كزبر، عندي un peu de فلفل كحل، ال poivre، ندير un peu de sel، un peu de l'huile، نصبها normal مع les oignons، مع الثوم حبيبتي، مع l'ail، مع الثوم البصله، ونحطهم شوية يتقلاو هكا مع في الزيت. Après ندير لهم البصله حبيبتي الحلوة. تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي، ونتمنى ان شاء الله البنات اللي يدخلوا لي جدد نقول لكم مرحبا بكم، والقدم بطبيعة الحال دار داركم حبيباتي الحلوين. Voilà، مع tous les jours une recette مع اسيا بفرنسا حبيبتي الحلوة. D'habitude كي ندخل البنات نكتب هكا باش تعرفوني برك حبيباتي الحلوين، باش نتبعوا بعضنا بعض حبيباتي. Voilà، وعندي الزيتون هذا نتاعي، عندي الزيتون، درت الزيتون خليته يتقلى مع بعضه. Voilà، بعد ما مصمصتو بطبيعة الحال حبيبتي، اكيد نمصمصو، مش راح نلوحو direct من البلاره direct في المرميطه، impossible. Voilà، ونجيب les escalopes تاعي بعد ما les escalopes تاعي بعد ما مصمصتهم، وبطبيعة الحال نرحيهم في الروبو نتاعي. Voilà حبيبتي، عندي شوية la voix نتاعي، اني شوية مريضه. من بعد كي رحيتو بطبيعة الحال راني نطيب فيه، ودرت له un peu de la crème fraîche. Voilà، ديري la crème fraîche ولا تحبي ديري شوية ما، انا درت un peu de crème fraîche مع هذاك ال poulet اللي رحيتو حبيبتي، ونخليه نقصت عليه وخليته يتقلى bien bien. ومن بعد نحكم البطاطا نتاعي ونحكم هذا ال moule هذا تاع السيليكون، نخدم البطاطا نتاعي كلي شغل ورده حبيبتي الحلوة، سهلة مهله وطيب لك طيبتها في ال four حبيبتي الحلوة. Voilà، تبعي معايا الفيديو حتى الاخير حبيبتي. La vérité هاد la recette راهي سهلة مهله، نوعوا شوي في البطاطا parce que ديما نحكموا في ال routine. Non، la vérité انا هاد la recette هذه كنت انايا نديرها بكري، ومن بعد لقيتها في وحده دارتها في الانستغرام، عجبتني بزاف بزاف. انا كنت ما نديرهاش هكا، كنت نديرها زي دوك، نزيد نحط لكم la recette نتاعها في اقرب وقت ممكن ان شاء الله. La vérité هاد la recette تحمر الوجه في الوجه. Voilà حبيبتي، من بعد ما نعدل البطاطا نتاعي في البلاطو نتاعي نتاع السيليكون حبيبتي. Voilà، بعد نحكم مغرف نتاع هريسه، درت مغرف تاع هريسه حبيبتي الحلوة، وجبت زوز عظام خلطتهم bien بعد ما برد لي هذاك les escalopes نتاعي اللي طيبته بطبيعة الحال. Voilà، درت شوية هريسه وشوية عظام اللي هما البيض حبيبتي الحلوة. Voilà، ونبدا نعمر البطاطا نتاعي. Voilà، شوفي نعمرهم يجيو هايلين، la vérité جات ما شاء الله. Voilà، سهلة مهله حبيبتي. وبعد ما نعمرهم نكون حليت ال four تاعي يسخن لي. Voilà، عمرتهم. ومن بعد واش ندير؟ ندير fromage râpé من الفوق. Voilà، ومن بعد نروح direct نحطهم في ال four، ومن بعد ندخلوا في la recette. شوفي كيف جاتني حبيبتي الحلوة، جاتني ما شاء الله الله الله. حمرت هذوك les cuisses، طابت لي هذيك la sauce، خرجتهم خليتهم شوية يبردوا باش كي تنحيهم facile، هي اصلا facile.